السلام عليكم. اليوم غنديرو اخر فيديو في المجال المغناطيسي لو شون مانيتيك، امر كيتعلق بلو شون مانيتيك تيرستر، المجال المغناطيسي الارضي. غادي نديرو درس فقرة على الدرس، نتبعو هاد التمارين ومن بعد الحلول ديالهم. ما تنساوش يعني اللي بغى مزيد من المعلومات يدخل الموقع قسمي .com او اللي ينخرط ويتسجل في القناة على اليوتيوب، القناة الخاصة. نبداو بلو شون مانيتيك تيرستر. كيف ما شفنا قبل بان الارض يعني عندها جوج الاقطاب، قطب اللي هو شمالي جغرافي بول نور جيوغرافيك اي بول سود جيوغرافيك، يعني واحد القطب اللي هو جغرافي جنوبي شمالي جنوبي. وقلنا بان الارض كتصرف وكانها يعني مغناطيس، وشفنا قبل بان جوج الاقطاب اللي متشابهه تتنافر، بينما جوج الاقطاب اللي هي مختلفه تتجاذب. اذا كان هنا عندنا بول نور جيوغرافيك، اذا بالنسبه للارض غادي يكون العكس، يعني بول سود مانيتيك. يعني هنا اذا كان نور مغناطيس غيكون لو سود، اذا سود هنا نور، وبالتالي هنا غيكون القطب يعني الجنوبي المغناطيسي، وهنا غادي يكون القطب يعني الجنوبي الجغرافي، والعكس ديالو هنا غيكون بول نور مانيتيك. اذا هاد لاكس، هاد المستقيم كيتعلق بالمجال المغناطيسي، بينما هاد المستقيم اللي هو كيشكل محور دوران الارض كيتسمى يعني الجغرافي، بول نور جيوغرافيك بول سود جيوغرافيك. بالنسبه لهنا في الاعلى بول سود مانيتيك، في الاسفل بول نور مانيتيك. إذا هنا كاستنتاج بالنسبة لهذا الشكل، le champ magnétique terrestre peut être considéré comme le champ créé par un aimant droit placé au centre de la Terre. يعني الأرض كتصرف وكأنها مغناطيس مستقيم يتواجد في مركز الأرض. دائما في نفس الخطوط الأولى نتكلم على الشكل الثاني. إذا هنا قلنا بأن المجال المغناطيسي الأرضي يعني بالنسبة لأي إبرة ممغناطة حطيناها هنا كنلاحظوا بأن كيتشكلوا خطوط مجال، وبالتالي إلا حطينا واحد الإبرة يعني معلقة بخيط كنلاحظوا بأن الإبرة كتصبح مائلة، مكتبقاش عمودية كما شفنا في السابق. إذا مائلة بزاوية ألفا، وبالتالي كاين هاد لو بي توتال اللي هو لو شون مانيتيك توتال. كاين دو كومبوزونت، كاينه composante verticale BV et composante horizontale BH. Donc là, le champ magnétique terrestre est la résultante de deux composantes, les BH, composante horizontale du champ magnétique terrestre au point M, et BV, composante verticale du champ magnétique terrestre au point M. يعني هذا يعني واحد المركبة اللي هي أفقية، وهذا مركبة اللي هي عمودية. إذا بي توتال إلا جمعنا المتجهات هي بي اش زائد بي في. إذا بي في زائد بي اش كتعطينا المتجهة بي تي اللي هي بي توتال. champ magnétique terrestre. ناخدو الحالة الثالثة اللي هي كتعلق بالزوايا. إذا الزاوية المشكلة ما بين بي اش و بي تي كتسمى angle d'inclinaison، كنرمزو لها بألفا أو لا بإي. Donc l'angle formé par BH et PT est appelé angle d'inclinaison alpha. Il augmente lorsque l'on se rapproche des pôles en tendant vers 80 degrés. Donc بالنسبة ل BH كملاحظة vers le pôle magnétique de l'hémisphère nord.
exercice. غناخدو هاد المثال اللي كيشمل يعني الدرس. Comment peut-on déterminer la direction et le sens du vecteur champ magnétique terrestre en un point? Définir l'angle d'inclinaison I du vecteur champ magnétique terrestre. Calculer la composante horizontale PH et la composante verticale PV du vecteur champ magnétique terrestre PT en un point. Maintenant, المعطيات les données اللي هما PT et I. بالنسبة question 1. Donc, en un point M d'une région éloignée de toute source de champ magnétique, يعني في واحد النقطة M يعني كنبعدو عليها جميع المصادر يعني المجال المغناطيسي اللي شفناهم قبل. On place une boussole d'inclinaison. غنوضعو واحد البوصلة اللي هي بطبيعة الحال معلقة بخيط باش تشكل لنا واحد الزاوية بحال هاد الشكل. إذا باش نجبدو يعني المعطيات اللي هما direction et sens. Donc la direction elle est déterminée par la boussole. Donc هو هاد لاكس اللي هو سميتو هنا دلتا، ممكن تسميوه نتوما كيما بغيتو. بالنسبة للسونس دائما قلنا دو سود فيغ لو نور دون aiguille aimantée. Donc la réponse, direction, même direction de l'aiguille aimantée placée au point M. Dans ce cas, c'est delta, l'axe delta. Le sens, toujours du pôle de sud-est vers le pôle nord-M de l'aiguille aimantée. Pour la question 2, définir l'angle d'inclinaison I du vecteur champ magnétique terrestre, c'est l'angle formé par BH et BT. BT, c'est-à-dire le champ magnétique terrestre, et BH, c'est le champ magnétique horizontal. C'est l'angle d'inclinaison, on la note soit alpha ou bien I. Pour la troisième question, calculer la composante horizontale BH. Donc, كيف ما كنلاحظوا من الشكل BH il est horizontal, BV vertical. La somme des deux, المجموع ديالهم بجوج عطانا B terrestre BT. كيما كتلاحظوا ما بين BH BT كاين لونغل دانكلينيزون الفا. هاد الفا كتواجد حتى هنا في المكان، حيت عندنا هنا جوج ديال المستقيمات متوازنين، يعني متوازيين ومستقيم قاطع لهما. اذا هنا كتواجد نفس الزاويه، وبالتالي غادي نطبقوا يعني لا فورمول ديال بيثاغور، حيت عندنا هنا مثلث يعني فوالا مثلث هنا قائم الزاويه. اذا بغينا بي في دونك هي بي تي وغادي نضربوها في سينوس الفا. علاش؟ لان سينوس الفا كيساوي بي في مقسوم على بي تي، وبالتالي كنلقاو 4.21 في 10 ناقص 5 تسلا. بالنسبه لبي اش ميم سوز، هنايا عندنا الفا بالنسبه لبي اش راه في الضلع المحاذي، وبالتالي غنخدموا الكوس. اذا كوس الفا راه هو الضلع المحاذي اللي هو بي اش على بي تيرستر، وبالتالي بي اش هي بي تي فوا كوسينوس الفا، وغادي نلقاو 2.08 في 10 ناقص 5 تسلا. دونك كنتمنى ان هادشي يكون مفهوم، وهكا كنكونوا سالينا يعني الدرس ديال المجال المغناطيسي. الحصه يعني الدرس القادم ان شاء الله غادي يكون كيتعلق بالمجال المغناطيسي المحدث من طرف تيار كهربائي. بالتوفيق للجميع، وما تنساوش يعني الضغط على زر يعني لايك الاعجاب والانخراط في القناه. بالتوفيق للجميع.